إن تلك التماثيل نقلت من محاجر الجبل الأحمر إلى الأقصر مسافة 500 ميل على اليابسة. لم يقطع الخندق بل تم تهشيمه. في حد من العصر المتأخر فتح مقبرة من الأسرة الثالثة، خد تماثيل وحطها في مقبرة من الأسرة الخامسة. بل كانت غايتهم أن شوهوا الهرم وأبانوا عن عجز وفشل. طبعا أنت تسمع القصة دي تقول قصة خيالية لطيفة حدوتة يعني، لا هي حقيقية. وإذا ذكرت الأحجار العملاقة ذكرت أحجار بعلبك. على الضفة الغربية لنهر النيل في مدينة الأقصر يوجد تمثالين عملاقين ينسبوا للملك أمنحتب الثالث، أحد ملوك الأسرة 18. التمثالين بقايا من معبد ضخم دمره زلزال حوالي عام 27 قبل الميلاد. التمثالين عرفوا بين الناس وفي المراجع باسم تمثالي ممنون. ممنون هو بطل في الأدب اليوناني وملك شارك في حرب طروادة وقتل في مبارزة مع أخيل. وحزنت أم إيوس عليه، وكل يوم قبل شروق الشمس كانت بتبكي ويعلو نحبها. السبب في التسمية دي إن الزلزال اللي ضربهم أحدث شقوق في أحد التمثالين، وتسبب في ظاهرة صوتية للتمثال بتحصل قبل شروق الشمس بدقايق، والتمثال بيصدر صوت عالي. المرجح إن الصوت ده كان بسبب إن الحجر في الليل بيبقى بارد ومنكمش، ومع شروق الشمس بيبدأ الحجر يتمدد لأجزاء من المليمترات، لكنها بتكون كافية إن فتحات التمثال تكون مثالية لمرور الهواء منها لثواني، ويسبب أصوات صفير زي الناي. فلما الرحالة اليونانيين سمعوا صوت التمثال شبهوه بممنون اللي بينادي على أمه قبل شروق الشمس. ولما جه الإمبراطور الروماني سيفيروس للحكم سنة 193 ميلادية عمل ترميم للتمثال وأغلق الشقوق، ومن ساعتها الصوت اختفى. ارتفاع كل تمثال حوالي 18 متر، ووزن مقدر ب 720 طن، وهم مصنوعين من حجر الكوارتزايت المستخرج من محاجر الجبل الأحمر في القاهرة. الكوارتزايت حجر متحول، يعني كان زمان حجر رملي، ومع ملايين السنين من الضغط والحرارة بتحول للصخر ده، وصلابته بتكون عالية جدا. كيف تم نقل التماثيل من محاجر الجبل الأحمر في القاهرة إلى الأقصر؟ الإجابة المباشرة بتقول إنه تم عبر النيل، مش كده؟ لكن في كتاب رمسيس الثاني عظمة النيل، وهو كتاب من الكتب اللي بتحكي التاريخ بالشكل الكلاسيكي المعتاد وبيتكلم عن النيل في الدولة الحديثة، بيجي عند تماثيل ممنون وبيقول إن تلك التماثيل نقلت من محاجر الجبل الأحمر إلى الأقصر مسافة 500 ميل على اليابسة، مش عبر النيل، لا عبر اليابسة، لأن في الحالة دي لا يوجد قارب يمكنه حمل هذه الكتل الهائلة وفي نفس الوقت يقوم بالسباحة ضد التيار. عشان التمثال ده يطلع من المحجر ممكن كانوا يستخرجوا كتلة لا تقل عن 1000 طن والعمل عليها، ورغم حجمهم دول ما بيعتبروش أضخم التماثيل في حضارة مصر. أضخم تمثالين معروفين في مصر القديمة واحد محطم في الرامسيوم ومعمول من الجرانيت الأحمر وعليه اسم رمسيس الثاني. واحد تاني ضخم في صنع الحجر بالشرقية برضه من الجرانيت الأحمر. فليندرز بيتري عمل دراسة على التمثال الثاني اللي في صنع الحجر، وقدر إن التمثال من طول ضفره بحساب النسب بالإضافة إلى القاعدة والتاج حوالي 27 متر، ولو كانوا سلام فدول كانوا أضخم تمثالين معروفين في حضارة مصر القديمة، وللأسف الاتنين اتحطموا. ناثان دوس مثال ونحات مصري معروف وليه خبرة حوالي 30 سنة في النحت على الأحجار الصلبة، الجرانيت بأنواعه، البازلت وهكذا. له تماثيل زي دكتور طه حسين، دكتور مجدي يعقوب، تمثال هو شخصيا والوالده، وتماثيله منحوتات فنية أخرى، وفي منها تماثيل بأحجام كبيرة. ناثان كان عضو في البعثة الفرنسية مع فرانك بورجوس اللي طلب مساعدته لعمل تجارب في النحت على الجرانيت، وكمان شارك في وثائقي مع البي بي سي، وده جزء من أحد التجارب لما كان بيتكلم عن نحت الجرانيت بأزاميل البرونز. Modern sculptor Nathan Doss is amazed that his ancestors were capable of carving some of the hardest stones known to man. كل رصيد الدولة القديم
من معادن هو البرونز. انا في الحقيقه ما اعرفش البرونز نحت على الجرانيت ازاي. لما بزور المتحف النحات هو مختلف عن نحت العصر الحديث او العصر الحالي. شفتوا ازاي الازمنه التانية ما استحملش، لان البرونز طري جدا مقارنه بالجرانيت، وكذلك النحاس طبعا. في احد الايام زرته مع صديق عبد الحق في ورشته الموجوده في الفسطاط، نتكلم معاه وناخد رايه في موضوع نحت الاحجار في مصر القديمه. نسان في مناقشته كرر لي اكتر من مره زي اللي قاله في الفيديو. قال لي انا ما عنديش اجابه عن هم نحتوا الكلام ده ازاي. نسان من فتره كان بيعمل تمثال لراس اخناتون من الكورتيزايت مع لمسه فنيه معاصره بتركز على ما يميز ملامح اخناتون، زي الوجه النحيف، شفاف الغليظه، والملامح التانية المميزه فيه. بيبدا من الماكيت الطيني، بعدين ينحت على الحجر الكورتيزايت بالمقاييس اللي من الماكيت. وفي النهاية قام بتطعيم التمثال بالصل الملكي ولحية مستعارة من البرونز. بعد انتهاء التمثال عمل حصر بالوقت والأدوات اللي استهلكت فيه. الوزن الكلي للتمثال حوالي 250 كيلو، يعني ربع طن. استغرق نحته 45 يوم عمل بمعدل 14 ساعة عمل في اليوم. تم استهلاك 18 ديسك 5 و9 بوصة و35 فرايز نحت وجلخ. وقام بالعمل هو واثنين مساعدين. ماذا ستحتاج التماثيل الكورتيزايت العملاقة الموجودة في الأقصر عشان تتنحت؟ تعال نعمل تصور مبدئي سريع. دي أبعاد تماثيل ممنون ووزنه. هنحسب المساحة السطحية للكتلة الأصلية للتمثال، على اعتبار إن دي المساحة اللي هيحصل عليها الشغل الحقيقي، مع أخذ في الاعتبار طول وعرض وارتفاع التمثال. هتبقى 1181 متر مربع، فأنت هتحتاج حوالي 663 ضعف الوقت والأدوات لتمثال أخناتون. تقريبا 29532 يوم، ده حوالي 80 سنة. ده في حالة نحات واثنين مساعدين. لو اعتبرنا انهم 10 نحاتين بالمساعدين، فالعدد هيتقسم على 10، ممكن يبقى في حدود 8 سنين. وده بشكل تقديري لو استعملنا نفس الادوات. وممكن تحسب بقى عدد الديسكات والفرائز اللي هتستهلك. طيب كم سيستغرق نحت نفس التمثال بالازاميل البرونزيه والحجريه اللي كانت متاحه في الوقت ده؟ مفيش اجابه للاسف، لان محدش من اللي متبنيين الطريقه دي عايز يجربها. بعد انتهاء المشروع، نسان رسم لوحه كتذكار لعمليه نحت التمثال، ومراته من وراه بتساعده وتدعمه زي ما كان المصريين القدماء بيرسموا نفسهم مع زوجاتهم. لكن في حاجه لفتت نظري في الرسم ده، انه عبر عن آلية النحت بالشاكوش والإزميل كرمز لأدوات النحت، لكن ده لا ينفي انه استعمل أدوات حديثة في النحت. وأظن برضو ان ده اللي حصل مع النحاتين الأوائل. سابوا لنا بس لقطة جزئية من عملية النحت، لكن ما قالوش النحت تم ازاي. لازم احنا ندور. عامة احنا اتناقشنا في تفاصيل كتير أكدت على اللي أنا مقتنع بيه، إن الأدوات المعروضة من النحاس والبرونز وأحجار الدولورايت لا تكفي إن هي تعطي النتائج اللي بنشوفها في مصر القديمة. لكن مش هتكلم على التفاصيل دي دلوقتي، لأن احنا اتفقنا إن احنا نعمل لقاء مسجل ونعرضه ويقول لنا رأيه في آثار مصر القديمة بصفته نحات متخصص ودارس. بعض الناس كانت بتستغرب موضوع إعادة استعمال التماثيل، وهل فعلا التماثيل دي قديمة وأعيد استعمالها والكتاب عليها بعد آلاف السنين، وإن هي كانت خام في الأصل؟ وليه بيعملوا كده؟ تعال نفكر سوا ونضرب مثالين على الكلام ده من موسوعة الأهرام لدكتور زاهي حواس. بيقول: وهناك تماثيل ضخمة عثر عليها للملك رمسيس الثاني، وتعتقد الأثرية هوريك سوروزيان أنها كانت تماثيل ترجع إلى الدولة الوسطى، وأخذها رمسيس الثاني. وترى أن الموضوع قد يرجع إلى أبعد من ذلك، فإن هذه التماثيل أصلها خاص بالملك خفرع، واغتصبت في الدولتين الوسطى والحديثة. تماثيل أعيد استعمالها والكتاب عليها يمكن بعد 1000 سنة فرق. ولذلك التماثيل الضخمة بالذات كانت إرث، وكانت بتكرس أكتر من مرة ويعاد الكتاب عليها حسب قواعد وطقوس خاضعة لسلطة الملك والكهنة. نضرب مثال تاني لكشف لسه حصل قريب.
في 18 ابريل 2025 اعلنت وزاره السياحه والاثار عن كشف اثري في سقاره بالعثور على مقبره الامير وسر افرع ابن الملك اسر كاف، وده اول ملوك الاسره الخمسه من الدوله القديمه. طيب ايه اللي اتلقى في المقبره دي؟ تمثال للملك زوسر وزوجته وبناته العشره. الدراسات المبدئيه بتقول ان التماثيل دي كانت موجوده داخل غرفه بجوار الهرم المدرج، وتم نقلها لمقبره الامير خلال العصور المتاخره. اذا في حد من العصر المتاخر فتح مقبره من الاسره الثالثه، خد تماثيل وحطها في مقبره من الاسره الخامسه. السبب وراء نقل هذه التماثيل لسه تحت الدراسه، لكن ده بيقول لنا حاجه، ان في تماثيل اعيد تحريكها وتكريسها بعد 2000 سنه من مكانها الاولاني. فلما نقول ان في اثار حصل لها تكريس بعد الاف السنين من عمرها الاول، ايوه حصل. التماثيل كان لها قوه معينه وكانت بتورث، ويعاد استعمالها وعمل طقوس عليها وتغيير اماكنها والكتابه عليها. ده واقع وحصل، ولذلك كان نحت التماثيل بالقذاره اللي احنا شفناها والتكلفه له هدف او عده اهداف. دائما ما يقدم ان التماثيل الضخمه والمتوسطه كانت تصنع لاغراض دينيه وسياسيه زي تمجيد الملوك واظهار قوته. لكن تعال نتكلم في احد الوظائف المقترحه الثانيه. تقدر عدد تماثيل سخمت باكثر من 700 تمثال في مدينه الاقصر بس. ده عدد ضخم جدا. ليه كل التماثيل دي؟ منها تماثيل غير مكتمله، تماثيل غير منقوشه، ومع ذلك كانت مرصوصه جنب بعض، واحيانا شطب الملك السابق للاستحواذ على التمثال بالكامل. التماثيل دي تم تكريس معظمها لأمنحتب الثالث في معبده، وأعاد استعمالها ملوك زي رمسيس الرابع وشيشنق. الأثري الفرنسي جان يوت بيقول إن التماثيل دي في الوضع ده كانت بتمثل ترنيمة حجرية لدفع المرض عن الملك. يعني التمثال كان بيمثل حماية للملك. تم سحب مئات التماثيل لسخمت من مختلف الأنحاء من مصر وضعها في المكان ده كمشروع للشفاء من أوجاع وأمراض الملك. وتعالى نشوف شواهد نصية على الفكرة دي. لوحة بختن أو بختن هي لوحة من مصر القديمة مصنوعة من الحجر الرملي ومؤرخة للعصر المتأخر، لكنها بتحكي عن قصة أقدم من عصر الدولة الحديثة. ترجمها الأستاذ عبد الله سالم. وبختن هي منطقة مش معروف مكانها بالضبط، لكن أغلب المؤرخين بيرجحوا إن هي بتقع في منطقة الشرق القديم في مثلث بين العراق والشام وتركيا حاليا. بتحكي إن ابنة أمير بختن أصابها مرض شديد وعجز الأطباء والحكماء في المملكة عن علاجها. فالأمير بعت لرمسيس الثاني يطلب المساعدة. طيب اشمعنى رمسيس الثاني؟ لأن البنت المريضة تبقى أخت زوجة رمسيس الثاني، فأرسل له رسالة بيقول له فيها إن المرض قد انتشر في أعضاء ابنتي، ويا ليت جلالتك تأمر بأن يراها عالما متمكنا. فأمر رمسيس الثاني وقال أحضروا لي مسؤولين من بير عنخ، اللي هو زي ما قلنا بيت الحياة أو المستشفى حاليا. فبعت رمسيس الثاني حد يشخصها. فبتقول اللوحة فوجد أن تملكتها آخ دي يعني روح، في روح تملكتها. الأجانب فسروها روح شريرة. في القواميس كلمة آخ فعلا تترجم روح، لكن ليها ترجمة تانية وهي متوفى. فأنا اللي بقوله إن هو راح وجد عليها مش روح شريرة بقى، وجد عليها روح متوفى. يعني إيه روح متوفى؟ يعني زي ما بنقول كده النهاردة لقاها بين الحياة والموت. فبعت تاني رمسيس قال له ابعت لنا نتر، قوة طبيعية تحارب المرض ده. فرمسيس بعت له مقصورة فيها تمثال لخنسو ونتر القمر، ومرافق للتمثال كاهن خدمة، وتم استقباله استقبال حافل. بتكمل البردية: ثم وضع التمثال في مكان الأميرة وصنع وقايته فشفيت. الأميرة خفت وعمت الفرحة المكان بشفاء الأميرة. الأب حب التمثال جدا وتمسك بيه إنه يفضل، وقال إنه مش هيرجعه أبدا تاني، وظل بالفعل 3 سنوات. لكن بعدها حلم الأمير إن التمثال تحول إلى طائر ورجع إلى مصر، فعرف إن لازم يرجع لبلده، وبالفعل أرسله في موكب وهدايا إلى مصر. فاللوحة دي الترجمة الغربية خدتها في سكة معينة، إن روح تلبست الأميرة، وإن الشيطان المسؤول عن الأمراض هو السبب. ده اللي مكتوب في الترجمة الأجنبية.
وإن خنسه جاب التعاويذ السحرية فشفيت. طبعا أنت تسمع القصة دي تقول يعني إيه؟ قصة خيالية لطيفة حدوتة يعني. لا، هي حقيقية، لكن بنقول إن الغرب أصاب في بعض المصطلحات وأخطأ في أخرى. من 200 سنة لما بدأ علم المصريات، الغرب كان محمل في ذهنه بقصة مهمة في الكتاب المقدس، وهي قصة صراع موسى مع سحرة فرعون. وبسبب قوة الحادثة اعتقدوا إن السحر له دور كبير جدا في تاريخ مصر القديمة. النهاردة لو فتحت قاموس جارنر وكتبت كلمة ماجيك، في 49 كلمة فقط للسحر. لو دورت في جوجل على جملة السحر في مصر القديمة، دي الإجابة الشائعة المنتشرة اللي كل الناس بتقراها. فبيقول لك إن السحر في مصر القديمة كان جزءا لا يتجزأ من الحياة اليومية والدين. تعال كده نفكر، ما هو السحر؟ السحر في المعاجم هو الخداع وإظهار الشيء على غير حقيقته، زي اللي حصل بين موسى وسحرة فرعون. سحروا أعين الناس واسترهبوهم، يعني خدعوا أعين الناس، أظهروا لهم حاجة والحقيقة حاجة. مثلا عندنا إزيس لقبها ورد حكاه، يعني إيه؟ يعني سيدة السحر. طيب يعني إيه سيدة السحر؟ ممكن نقول سيدة الحكمة أو سيدة القدرة. إذن فكلمة السحر دي ممكن نعيد ترجمتها في القواميس إلى الحكمة، القدرة، الوقاية، العلاج، وهكذا. إذن فاللوحة في رأيي بتحكي واقعة من قصة حقيقية، بتحكي عن أميرة أصابها مرض وتم معالجتها بالتمثال، وبيجي مع الكاهن اللي هو في الحقيقة طبيب أو عالم وبيقوم بوصفات علاجية. إذن فوارد إن يكون وظائف بعض التماثيل هو العلاج. يعني ده تمثال آخر لجيت حور معروف في المتحف المصري، ومكتوب كده في صفحة المتحف إنه تمثال مغطى بنقوش سحرية هيروغليفية، زي ما قلنا إنها نقوش وقائية أو نقوش علاجية. وكانت تماثيل مشابهة تنصب في الأماكن العامة وتسكب مياه وسوائل أخرى على رأسه وجسمه، وبعدين المية دي تتجمع في الحوض اللي قدامه، وبتكون مشبعة بحماية التعاويذ القوية المنقوشة على التمثال، فيشرب منه الشخص فيعالج أو يأخذ وقاية من لدغات التعابين والعقارب وما شابه. فبعض النصوص اللي مكتوب عليه: أتى جحوتي مزودا بالحكمة وتعاويذ السم، ارجعي أيتها الحية وأخرجي سمك الذي في أوصال أي مريض، ارجع أيها العدو، ارجع أيها السم. إذن فالموضوع مش سحر، الموضوع وقاية، الموضوع علاج. وبيتكرر الأمر في نصوص وتماثيل أخرى. فالتماثيل كان بيراعى نوع الحجر، عدد التماثيل، هيئتها، حجمها، أماكن وجودها في المعبد. ولذلك أخذ التماثيل من المعابد وإن أنا أحطها في مكان هنا أو متحف هنا، خلاص أنت عزلتها عن محيطها. ورأيي إن بعد انتهاء عصر الحضارة المصرية والمعارف اللي كانت موجودة فيها، التماثيل تعطلت وما بقتش بتأدي دورها، لأن عشان التماثيل تقوم بدور علاجي لازم يصاحب ده إجراءات معينة، حاجات بتتشرب، حاجات بتتلى، أوقات وقائية معينة في الشهر، شيء مكتمل كان بيحصل. لكن ظلت التماثيل في الأذهان والثقافات مرتبطة بالعلاج. في معبد الكرنك في تمثال لسخمت في أحد الصالات المغلقة. التمثال ده بيجيله سياح من جنسيات كتير ويقعدوا يلمسوه ويحطوا خدهم عليه، وبيحصل عنده تأمل خاصة من الستات. كل ده ليه؟ في اعتقاد بالفعل سائد إنه هيشفيها من الأمراض، هيطيل عمرها، هيخليها تحمل إلى آخره. طيب هم جابوا الكلام ده منين؟ أهل الأقصر قالوا لهم، الحراس، السياح اللي زاروا المكان قبل كده، القصص دي بتتناقل وعملية توارث بتحصل، وهي بالمناسبة ليها جذور زي ما شفنا. لكن في رأيي إنها حاليا أصبحت عديمة الفائدة، لأن التمثال تعطل ومبقاش يؤدي وظيفته، وكل ما تبقى فقط عبارة عن طقوس وفولكلور. ويبدو إنها انتشرت في مناطق كتيرة محيطة زي الجزيرة العربية وأماكن أخرى، وكان بيحصل زيارة التماثيل طلبا للشفاء. كما ذكر مؤرخين زي الواقدي إن بعض الناس كانوا بيزوروا التماثيل طلبا للشفاء أو طلبا للإنجاب، فأصبحت للتماثيل سلطة عليا واتقدست واتعبدت، وأصبح لها كهنة قائمين عليها وقرابين بتتقدم معتقدين إن هي اللي بتشفي، ولذلك فهي في الأماكن دي اتحرمت. وهنروح دلوقتي على موضوع خاص بنحت وقطع الأحجار في مصر القديمة. محاجر المسلة الناقصة في أسوان هي أحد أهم مصادر الجرانيت الأحمر في العصور القديمة. أحد أشهر من اشتغل عليها كان الإنجليزي رينالد إنجلباك في أوائل فترة الأربعينات من القرن الماضي، ونشر كتابه معضلة المسلات اللي حاول فيه الإجابة على سؤال كيف نحتت المسلات. الكتلة الجرانيتية العملاقة
اللي بتزن 1168 طن ولم يكتمل نحتها وبقيت في مكانها حتى اليوم. في ناس بتعتقد إن المسلة نحتت بطريقة الأزاميل والأوتاد. الأوتاد بتدق والمية بتتصب فتفلق الحجر. وبعدين يشتغلوا عليها بالأزاميل النحاس. دي أحد القصص اللي بتتناقل النهارده وبتتشرح للمجموعات السياحية في المحجر. غير صحيح عند المسلة الكلام ده، وآثاره غير موجودة عند المسلة، ممكن تبقى موجودة في أماكن تانية. فبنشوف أول ملاحظة لإنجلباك في كتابه عن خندق المسلة بيقول: يصدمنا غياب أي علامات للأزاميل والأوتاد، فالأزاميل القديمة تترك آثارا يمكن تمييزها بسهولة. إذن فما فيش آثار لأزاميل أو لأوتاد عند خندق المسلة. بيكمل: لكن هنا نرى تأثير سلسلة من القطع العمودي والمتوازي، وكأن الصخر تم انتزاعه بواسطة مغرفة جبنة عملاقة، وأنه لا توجد زوايا على الإطلاق، فكل شيء مستدير. وإن الخصائص دي مش في الخندق بس، بل أيضا في الحفر الموجودة داخله وحتى في الآبار الاختبارية. والأدوات الوحيدة القادرة على إحداث هذا التأثير هي كرات الديلورايت. لم يقطع الخندق بل تم تهشيمه. إنجلباك عمل تجربة، مسك حجر الدولورايت وبدأ يخبط في الجرانيت لتفتيت الصخر، وقدر إن نحت المسلة ممكن يكتمل من 7 إلى 14 شهر. اعتمدت تلك الوسيلة في المراجع مش لنحت المسلات بس، لا، المسلات، التوابيت، التماثيل، الأعمدة. سنة 2023 خرجت دراسة حديثة ل2 من المهندسين من جامعة سلوفاكيا، بيقوم بعمل نحت وبعدين يصور الأجزاء المزالة تصوير مجسم اللي هو فوتوجرامتري، وبيحسب كمية الجرانيت المزالة في الساعة، ولقوا إن أقل كتير مما قدره إنجلباك، وإن عملية نحت المسلة هتفضل حوالي 5 سنوات. في تجربتين تانيين لفريق روسي وتجربة لمارك لينر، نتائجهم كلها قريبة من بعض، كلها اجمعت إن نحت المسلة هيفضل لسنين. طيب تعال إحنا كمان نعمل تجربة. أول حاجة عملناها، جبنا كتلة حجر من الجرانيت الأحمر الأسواني من منطقة شق التعبان في القاهرة. الخطوة اللي بعد كده كانت اختيار حجر الديوريت اللي هنستخدمه، وبيكون نوعه ديوريت نيس. في العادي بيستخدم حجر مدور لأن ده اللي اتلقى في المحاتر، بس الحجر ده قبل ما يبقى مدور هو كان حاد شوية، فاحنا اخترنا الحجر اللي على الشمال لأن شفنا إنه هيبقى أقوى في الاستعمال عشان سن مدبب. على أي حال ممكن تختار الأنسب لك. اتفقنا مع ورشة القاهرة في مدينة الفسطاط يستضيفونا يوم لعمل التجربة. الورشة أساسا بتدي دورات لأي حد يرغب في تعلم النجارة، لكن رغم ان الشغل المرة دي حجر الا انهم رحبوا بينا ووفروا لنا مكان والادوات اللي ممكن نحتاجها. طلعت على الورشة مع صديق عبد الحق اللي عمل التجربة. الحاجات اللي هتحتاجها طبعا كتلة الجرانيت وحجر الدولورايت اللي هننحت بيه، وادوات حماية، جوانتيات ونضارة، ميزان لوزن الحجر قبل وبعد. دقة العرض في الميزان ده 2 يعني 10 جرام، يعني في علامة عشرية طايرة. طبعا لو لقيت ميزان 3 خانات يبقى افضل، بس ده هيقضي الغرض بشكل كويس. اول خطوة بنعملها بنوزن الحجر. طلع 22.29 كيلو. هنعمل خطوة إضافية عشان نسهل الشغل. هنجيب حوض وهنحط فيه رمل والكتلة فوقه، ده بيساعد في تثبيت الكتلة. بنشغل ستوب ووتش وبدأ عبد الحق في الضرب. بعد شوية بدلنا. وبمرور الوقت كنا بنلاحظ إن حجر الديوريت نفسه بيتآكل. بتبدأ الأطراف المدببة بتتآكل وتستدير.
مش لازم طبعا تكمل الساعة، انت بتشتغل على وقت معين وبعدين تحسب النسبة. وقفنا الستوب واتش عند 31 دقيقة و44 ثانية. وبما اننا سجلنا التجربة كاملة فرجعت مشاهدة الفيديو واستبعدنا وقت التبديل والوقفات حوالي 123 ثانية، واستبعدنا كمان الكحت حركة زي عدمها. كل اللي بتعمله انها بتنزل مسحوق الجرانيت من فوق لتحت، ودي استغرقت 103 ثانية. فكده مجموع الشغل الحقيقي الفعال 27 دقيقة و58 ثانية. غسلنا الكتلة لإزالة أي آثار لمسحوق الجرانيت ووزناها بعد الانتهاء. طلعت 22 كيلو فاصل 02 كيلو جرام. يعني الكتلة المزالة 270 جرام وبحد أقصى 279 جرام. يبقى في الساعة الكتلة المزالة 580 جرام إلى 600 جرام. طيب هنمشي على نفس الأرقام الموجودة لمقارنة النتائج. كثافة الجرانيت الأحمر في المحاجر أسوان 2.7 جرام على سنتيمتر مكعب. يبقى الحجم المزال في المتوسط 218 سنتيمتر مكعب، وده متوافق تقريبا مع النتائج المتقدرة قبل كده، لكن بيبعد عن نتائج إنجلباك. بلغة مبسطة، النحت المسلح هياخد معانا حوالي 5 سنين. أفضل نتيجة منطقية هتاخد حوالي 3 سنين باحتساب أقصى عدد للعمال. كتب على مسلات الكرنك لحتشبسوت إنها استغرقت 7 أشهر من أعمال النحت في المحاجر. طيب في اقتراح تاني، إن ممكن واحد يعملها زي الفاس، يعني يحط العصاية وبعدين حجر الدولورايت ويبدأ يضرب، وبكده يبقى العزم أقوى والتكسير هيبقى أقوى. مظبوط، بس الفرق بين الضربة والضربة هيبقى أطول، فعدد الضربات في الساعة هيبقى أقل، فالنتيجة برضو مش هتفرق كتير. في آخر التجربة شكرنا القائمين على الورشة يحيى وبدر، وأنا هسيب رابط الورشة بتاعهم أسفل الفيديو اللي حابب ياخد دورات نجارة من سكان القاهرة وما حولها. فظني إن أنا لو عدت التجربة ممكن أحسن النتيجة في حدود 20 ل 25%. خد بالك من حاجة، إن جميع النتائج المنشورة سابقا هي نتائج بتتكلم عن إزالة الجرانيت فقط لا غير. التجارب دي لم تأخذ في الاعتبار ضبط استقامة المسلة ولا زواياها ولا توازنها ولا فصلها عن المحجر. كل دي مراحل لم يستطع أحد الاقتراب منها، ولذلك أنا دايما بشجع أن الناس تعمل تجاربها بنفسها، لأن لو ده حصل الأفكار الغلط هتسقط لوحدها لما صاحبها يجرب بنفسه مدى الصعوبة ويبتدي يحسب الوقت اللي هتاخده. ممكن واحد يكتب بوست منمق وجميل عن كيفية نحت المسلة بالأدوات البدائية، ده أنا بسميه النحت الفيسبوكي. المسلة هتتنحت بس على الفيسبوك، على أرض الواقع مش هتتنحت. إنجلباك لما عمل التجربة من 100 سنة واتكلم عن طريقة النحت دي كانت في طور الاجتهاد، طيب كتر خيره، لكنها تحولت في المراجع إلى حقيقة تدرس. ولو جيت تقرب منها وتقول يا جماعة الحتة دي في حاجة مش مظبوطة، في حاجة غلط هنا، يقول لك امسك العلم الزائف. مش كل رأي كتب من قرن أو قرنين واتطبع في كتاب أصبح حقيقة ما ينفعش نناقشها. أزاميل النحاس، أزاميل البرونز، وأحجار الديوريت غير كافيين لنحت مسلة، وأقصى ما يمكن الاستناد عليه حسب اللي بنشوفه إن هو كانت استعملت كوسائل مساعدة. فبتقول الورقة النتائج المتحققة تتحدث ضد الاعتماد على استخدام الطرق بالدولورايت وحده في هذه العملية، وتؤيد الاستعانة بطرق مختلفة في استخراج الحجر من المحاجر. في دراسة للأستاذ المحترم عادل كيلاني من وزارة الآثار عن تطبيق لفكرة تسخين الجرانيت وسكب الماء عليه فالحجر يبقى سهل الكسر. دي بالفعل طريقة سريعة في تكسير الجرانيت بتوصل إنها تكسر 2.5 ضعف سرعة التكسير من غير حرارة. وإن بعض المحاجر زي المسلة الناقصة وأسوان ووادي الحمامات وجوار الهرم الثالث وجدوا آثار لحروق وبقايا خشب تبقت من عملية الحرق. Adil Kalani has spent a career investigating ancient quarrying techniques. Within the strata are charred mud bricks, burnt wood chips, and heat-fractured shards of stone. From this, Adil believes he's worked out how Egypt's engineers accelerated the quarrying process. Mud bricks found at the unfinished obelisk site suggest that the ancient engineers built a wall to contain and control the fire. The fire raises the temperature of the rock to 800 degrees. This expands and stresses the rock. After 60 minutes of intense heat, it is safe for Adil to approach.
Water causes the temperature to drop by 85% in seconds. The rock rapidly contracts. But what damage has the heat done? Adil can now experiment whether the fire-weakened stone is easier to split than a second untreated fracture. After half an hour, he calls stop. Without fire, the workmen on the control test had made little impact on the fracture line. But at the burnt fracture, the crack is crumbling. You can see how the fire setting affected with the granite layers. It's working very, very fast, more than what we have expected before. That explains how the ancient Egyptian made a lot of obelisks in very, very short times. It's therefore likely that the way to quarry such large amounts of rock in such a short amount of time would be with the aid of fire. الفكرة دي ممكن تكون استعملت في زمن ما وفي بعض الأماكن، ممكن من أيام الدولة الوسطى والحديثة، لكنها لم تستعمل في رأيي في نحت المسلات، وده برضه رأي بعض الأثريين زي روزماري وديتريش كليم وإنجلباك نفسه، إنه لا أثر عند المسلة الناقصة نفسها والخندق بتاعها والحفر اللي حواليها اللي هو أعمق نقطة في الحفر مش موجود فيها آثار حرق، موجود في أماكن أخرى محيطة. ولذلك هي ممكن تكون بالفعل استعملت أثناء تكسير وإعادة استعمال أحجار الجرانيت في الهرم الثالث. حاجة تانية برضو برجع أكد عليها، في فرق بين التكسير والنحت. كل اللي احنا عمالين نشتغل فيه ده تكسير، ده مش نحت. النحت ده حاجة احنا لسه مش عارفين نوصل لها ولا في تجربة حتى قربت ليها. عشان كده بقول إن النقوش اللي بنشوفها على الجدران دي رسوم تعبيرية بتوري جزء صغير جدا من الحقيقة، زي صورة العامل اللي ماسك مفتاح جنب ترس ضخم في مكنة. دي صورة حقيقية على فكرة مش AI، لكن هل الماكينة دي اتعملت بالمفتاح ده؟ لا، القصة مش كده. لو فضلنا نبص لجزء صغير بس هنفضل نجرب ونفشل، لأننا مش شايفين الصورة الكبيرة ولا الطريقة الحقيقية اللي اتعمل بيها الشغل. طيب تعال نفكر في طريقة تانية. في أستاذ اتعرفت عليه اسمه طارق حسان، واحد من أكتر المهتمين بقضية بناء الأهرامات ونحت الأحجار، ومتخصص في الصخور، وكان أول واحد سمعت منه عن فكرة عن تليين الأحجار، إن هم وصلوا لطريقة أو تقنية تلين الأحجار. عرفت لاحقا إن بعض الناس قبله اتكلموا فيها، لكن يمكن هو وصل فيها لأبعد من غيره، لكنه لم ينشرها حتى الآن، ولذلك أنا هتحدث فيها بشكل عام لأن لسه فيها شغل كتير. الفكرة باختصار إن الحضارات القديمة طورت تقنية لتغيير الخصائص الفيزيائية للأحجار، مما جعل أطرافها أكثر ليونة وسهلة التشكيل، وبعد كده عادت إلى حالتها الأصلية بعد التشكيل. وإن الفكرة دي واضحة في بيرو واليابان والجيزة ومناطق أخرى، وإن ده تفسير للإحكام المتقن في الجدران. ده البناء العادي التقليدي، أحجار مستوية أو شبه مستوية فوق بعض، وفي النص بتكون المادة السمنتية أو الملاط اللي بيلزق الحجارة في بعض، لكنها كمان بتملأ أي فراغات ناتجة عن عدم استقامة الحجر. لكن في أبنية في الحضارات القديمة كانت غريبة جدا. إزاي؟ صحيح في أحجار بالشكل التقليدي، لكن في أحجار مضلعة، كل حجر غير التاني، ومع ذلك محكم جدا، وكأن الحجر تحول من أطرافه إلى صلصال وتراكب فوق بعض. هو طبعا هنا في كذا سؤال، هو ليه الحجر مضلع كده رغم الطبيعي إنه يقطعه مستوي وهيبقى أسهل بكتير في قطعه وتركيبه؟ السؤال التاني، هو ركبه إزاي؟ لو افترضنا إن الحجر ده معمول بالأزميل أو المنشار، فكده هو هيبذل مجهود كبير جدا عشان يوصل للشكل اللي قدامنا. هيضطر يوفق بين كل الأحجار اللي حواليه ويعمل مبيت لكل واحد فيهم ويعشقهم في بعض. لو حولنا ده لنموذج، دي كتل من الصلصال لجدار عايزين نبنيه زي اللي موجود في بيرو، بيحط الحجارة عادي وبعدين يجي عند الأطراف ويقوم شادد، فبيحصل تمدد واستطالة للأطراف، وده بيؤدي إلى أنها تبقى ملتصقة جدا ببعض في أي هيئة، وده بيفسر المنحنيات اللي موجودة بسهولة في الأحجار القاسية. أنا شايف الفكرة فيها كثير من المنطق، وإن كانت ما زالت تحتاج إلى أدلة تحليلية أكتر. لا توجد تقنية معروفة حتى الآن عندنا قادرة على تليين الأحجار. خد بالك إن ده يختلف عن نظرية جوزيف دافيدوفيتس في صناعة الأحجار، ده موضوع تاني خالص. تعال نرجع لمحجر المسلة. إنجلباك قال لك حاجة لكن ممكن يكون أخطأ في تفسيرها. قال إيه؟ وكأن الصخر تم انتزاعه بواسطة مغرفة جبن عملاقة، وأنه لا توجد زوايا على الإطلاق. العلامات اللي بيتكلم عليها إنجلباك أكنك جبت معلقة
وخدت بيها غرفة جبن أو آيس كريم. في المحجر آثار مكررة بعرض حوالي 40 سنتيمتر متكررة حوالين المسلة. في كمان علامات مربعة غائرة فوق المسلة وجنبها. العلامات اللي في محجر المسلة لا تتشابه مع علامات الأدوات المعروفة. كمان أسفل المسلة، ودي من رأيي أغرب نسق علامات موجود فيهم وأقوى دليل ضد أحجار الدلورايت. أصل عمر ما حد هينزل في المكان الضيق ده وابتدي يقعد يخبط في الحجر كده أو كده أو يجيب حاجة. المكان ضيق جدا، يعني أنت معذب نفسك ليه؟ إزاي كان هيفصل المسلة عن المحجر؟ هنعمل نموذج من الطين لمحجر المسلة. اعتبر إن ده المحجر غير مستوي، في حتت متعرجة. هنرسم 5 نقط تمثل المسلة، بعدين نوصلهم ببعض. طيب بعد كده هرسم في الخارج 5 نقط تانيين، دول اللي هم حرم المسلة اللي هيتعمل فيه الخندق أو الترنش اللي حواليه، وهنوصلهم. دي مغرفة الجبن أو مغرفة الآيس كريم. هنستعمل أداة مشابهة، مغرفة برضو بس أصغر، وهاجي في الحرم وابتدي آخد غرفة صغيرة كده. وبعدين هكررها. طيب ما هو الآثار دي فعلا شديدة الشبه باللي بنشوفه في المسلة، واللي لاحظها وسجلها إنجيل بك، وكأنهم وصلوا لطريقة لتليين الحجر وبقوا بيغرفوا منه. طيب تعالى نكمل كده شوية. بعدين هاخد مقطع رأسي أفقي أكننا هنكشف جانب المسلة. هنلاقي الجانب بتاعها تقريبا كده. ممكن ما اعملش العلامات زي ما هي موجودة بالظبط، بس قريبة منها. والآثار اللي بنشوفها هنا كمان كما لو كانت المنطقة لادنة في يوم من الأيام. اللي ممكن يكون حصل هو تقنية معينة عندهم سببت خلخلة في جزيئات الحجر. يعني النهاردة لو الطين نشف احنا بنطريه بالمية، الشمع مثلا بيطرى الحرارة، الحديد بالنار بنلاقيه ونشكله بسهولة. كل ده بيحصل من غير ما يتغير في خصائصه. طيب الأحجار الصلبة احنا مش عارفين، هل ممكن يكون استعملوا الأحماض أو الحرارة العالية؟ الأحماض ستتسبب في تآكل الحجر وهتكون مرصودة في التحليلات الكيميائية. طيب والحرارة العالية؟ سنة 2017 نشرت دراسة تتضمن تأثير الضغط والحرارة على الجرانيت. من ضمن الدراسة إن هم عرضوا قطع الجرانيت لدرجات حرارة 700 و900 و1000. في ال3 حالات حصل تشوهات للجرانيت. الجرانيت ما بيدوبش وما بيصبحش طري، بيفضل صلب، لكن بيحصل له تشوه. وعند أعلى درجة فيهم اللي هي 1000، بدل من إنه ينكسر بيبدأ في التشوه ببطء من الداخل، وده بينتج عنه إن هو بيتحمل الضغط عبر التغير التدريجي في الشكل بدل الكسر المفاجئ. طيب لو أعلى من كده برضه في قدر من التشوهات بتحصل وبيدوب بالفعل، لكنه بيسود وأثر الحرق بيكون واضح. لكن هم فعلا لو وصلوا لتليين الحجر فده يعني إن هم نجحوا في تغيير التركيب البلوري للحجر، ودي حاجة إحنا لسه ما وصلناش. وأنا أظن إنها ممكنة في الأحجار النارية تحديدا اللي هي الجرانيت والجرانديوريت والبازلت، لأن دي كانت بتبقى براكين وحمم لافا خرجت من الأرض واتكثفت وبردت وتحولت إلى المحاجر والجرانيت، فهو لقى طريقة يلينها من غير ما شكلها يتغير ولا تبقى ملحوظة.
فهو سؤال عن كيفية بناء الأهرامات بتلاقي إجابة جاهزة سريعة، إن هي اتبنت بالطرق التقليدية اليدوية، لكن لأننا عايشين في عصر التكنولوجيا وكل حاجة بالزرار، فإحنا بقينا مش قادرين نتخيل الشغل اليدوي الشاق بتاع زمان. الإجابة دي بقت رد تلقائي، فرجعت لكتب التاريخ القديمة أشوف المؤرخين في العصور الوسطى اللي زاروا الأهرامات كانوا بيقولوا إيه. الناس دي كانت عيشتهم خشنة وكانوا عايشين في نفس الظروف اللي بنقول عليها بدائية، فلقيت إن رأيهم ما اختلفش كتير عن رأينا. فبنشوف ابن زرق الفقيه المؤرخ المصري بيقول إن اللي يشوف الهرمين الأكبر والأوسط يظن إن اللي بناهم هو خالق الأرض، لأن البشر ما يقدروش عليهم. ما حدش فيهم أبدا استسهل بناء الأهرامات. وهنروح لواقعة مهمة جدا حكاها المؤرخ عبد اللطيف البغدادي عن الملك عثمان بن يوسف اللي هو ابن صلاح الدين الأيوبي سنة 593 هجرية. لما مسك الحكم كان صغير في السن وفيه طيش، فسول له أصحابه هدم الأهرام الثلاثة. فخرج على حملة مع مجموعة من الأمراء والحجارين والصناع، وخيموا هناك ووفروا لهم كل حاجة، وبدأوا بهدم الهرم الثالث. فبيوصف البغدادي: فكانوا يهدمون كل يوم بعد بذل الجهد واستفراغ الوسع الحجر والحجرين. ناس من فوق كانت بتدفع الحجارة بالعتلات، وناس من تحت بتشدها بالحبال القوية. ولما الحجر يقع كانوا بيحطوا أسفين فيه بعد ما يحفروا لها مكان، وبعدين يسحبوا كل قطعة ويرموها على طرف الهرم. قعدوا على الحال ده 8 شهور. فبيكمل البغدادي: حتى خارت قواهم ووهت عزائمهم وكفوا محسورين مذمومين، بل كانت غايتهم أن شوهوا الهرم وأبانوا عن عجز وفشل. فلو حد بص للحطام تقول إن الهرم لم يتبقى منه شيء، تبص للهرم هتلاقيه موجود زي ما هو، ما حصلش فيه إلا بعض التشوهات. شوف، إحنا بنتكلم عن عصر الأيوبيين، الجيل اللي بنى المساجد وبنى القلعة اللي هو يعتبر أهم أثر إسلامي حاليا في مصر، ومع ذلك قوتهم انهارت أمام الهرم الأصغر. ولحد دلوقتي الكسوة الخارجية للهرم عليها ضرب الأسفين بنشوفها بعينينا النهاردة في الجيزة. الموضوع ده فعلا يخليك تفكر زي ما هم فكروا برضو، هو الأهرامات اتبنت إزاي أصلا؟ هل فعلا كانت أدوات بدائية مع كثافة عمالية؟ من فترة كنت في المتحف المصري في التحرير في قاعة الأدوات. القاعة دي فيها المساطر الحجرية والزوايا الخشبية والخيوط. البعض بيتبناها إن دي أدوات هندسة الأهرامات، واللي لا شك بعدها قد استخدم في عصور مختلفة، لكن لا يشترط أن يكون استخدمت مع الأهرامات. فلقيت لوحة الشرح معلقة بتأكد على الموضوع ده، أن الأدوات الهندسية المستخدمة مع الأهرامات إما لم يتم تسجيلها أو لم يتم العثور عليها. كل الأدوات اللي بيتم تسويقها في الشرح أو المحاضرات مش هي دي الأدوات. في مقبرة ريخ مراع وزير تحتمس الثالث بالأقصر في نقش لمجموعة من العمال شغالة على قوالب حجرية وطينية وبترفعها وتنقلها، وبنلاقي هنا نقش المنحدر أو رمب بيطلع عليه عامل للبناء. ولحد النهاردة في عصر الأوناش والمعدات لسه بنستعمل الرمب وبيتنقل عليه الأوزان والمعدات الخفيفة. لكن هل الرمبات دي كانت الأسلوب المتبع في بناء الأهرامات؟ دي النظرية المطروحة الأكثر شيوعاً واتكلمنا عنها قبل كده في حلقة معضلة الأهرامات. لو الحجر خفيف ممكن تطلع بيه فعلاً، إنما لو الحجر تقيل والزاوية كبيرة هتطلع بيه إزاي؟ يعني ممكن نطلع بيه مثلاً نتكلم في 5 متر، ماشي 10 متر، إنما نتكلم في أحجار على ارتفاع 50 و70 و100 و140 متر. عشان نبني منحدر أو رمب طوله هيبقى 1 كيلومتر أو أكتر، ده هيغطي هضبة الجيزة. ده مشروع هيبقى أكبر من الهرم نفسه. صديقنا المرشد يوسف عويان كنا مرة بنتكلم في الموضوع ده، فكان من رأيه إن تلك المنحدرات اللي عثر على بقاياها في الجيزة لم تستخدم أصلاً في سحب الأحجار للأعلى، بل كانت تستخدم لتفكيك الأحجار في العصور اللاحقة وإنزالها للأسفل، وبعدين بيتم إعادة استعمالها، لأن المنحدرات اللي اتلاقت دي كانت معظمها من الطين، فمن السهل إنك تفك الحجارة وتنزلها، لكن صعب تطلع. بعد كلامنا ده وجدت فعلا دليل أثري بيدعم الرأي ده. الألماني أوفو هولشير أثناء عمله في الجيزة عثر على منحدر طيني عند معبد خفرع. الرامب كان مبني على أحجار متكسرة من المعبد، معنى كده إن المعبد اتبنى وقع وبعدين الرامب اتبنى. وبيرى هولشير إن وظيفته كانت الهدم والتفكيك وليس البناء،
وشاف إن تاريخه ممكن يكون من عصر الدولة الحديثة اللي شاع في عهدها تفكيك وإعادة استعمال أحجار الجيزة. في فرق كبير جدا بين سحب حجر وبين أهرام، وده الخطأ اللي بيقع فيه الكتير. ناخد مثال، اختار عربية بوزن 1 طن، مش هنلاقي 1 طن بالظبط، وأقرب ما يكون للطن ده 1 طن فاصل 0.67، ده وزنها المسجل في الموقع. طيب أنا هزقها اهو، زقيت 1 طن لمسافة 10 متر. هل ينفع أقول بناء على إن أنا زقيت 1 طن لمسافة 10 متر بسهولة فأنا كده حليت لغز بناء الأهرامات؟ الواحد مش فاهم حاجة. ولذلك أنت أحيانا بتشوف مسابقات راجل بيزق شاحنة أو راجل بيسحب عربيتين 3، ده بيحصل ليه؟ لأن مقاومة التدحرج دي بتبقى قليلة بسبب إن العربيات الحديثة بتتحرك على الرمان بالليل. هنحسب 3 حالات. في حالة زقنا عربية وزنها طن زي ما عملنا من شوية، ودلوقتي في حالة هنزق عربية وزنها طن لكنها متعشقة، وآخر حاجة هنتخيل لو زقنا حجر وزنه طن على زحافة خشب. كلهم وزنهم طن، لكن هل ال3 حاجة واحدة ولا في فروقات بينهم؟ في حالة إنها متعشقة العربية مش هتتحرك. ليه؟ عشان معامل الاحتكاك عالي بسبب إن العجل واقف. في الحالة دي القوة يساوي معامل الاحتكاك في الكتلة في عجلة الجاذبية. يبقى القوة اللازمة لدفع السيارة في حالة إن هي متعشقة تقريبا 4905 نيوتن. فكده ممكن تحتاج حوالي 12 شخص متوسط القوة عشان يزقوها أو يسحبوها وهي متفرملة مسافة 10 متر دي. تعالوا بقى نشيل العربية ونحط حجر بوزن 1 طن على زحافة خشبية عشان نقلل معامل الاحتكاك، لأن اللعبة كله فيه معامل الاحتكاك تقريبا 0.4 للزحافة الخشبية على الأسفلت. يبقى ممكن نحتاج 3924 نيوتن لدفع الحجر، ده تقريبا من 8 إلى 10 أشخاص متوسط القوة. الأرقام اللي فاتت ممكن تزيد شوية أو تنقص شوية حسب العوامل اللي في المعادلة، لكن هيديك فكرة عن المجهود اللي ممكن تحتاجه. ولذلك لوحة تمثال البرشا اللي عرضناها قبل كده 172 عامل بيسحبوا تمثال وزنه حسب التقديرات 58 طن. أنا أكثر من مرة اتناقشت مع ساريين متخصصين إن اللوحة دي فيها عنصر ناقص وإن هي مش كاملة. قالوا لي لا طبعا أنت غلطان، بس هي بالفعل فيها حاجة ناقصة، إن كل 3 أشخاص هيسحبوا طن بزحافة خشب على أرض صخرية، يعني معامل احتكاك مرتفع ممكن يبقى فاصل 7. حتى لو رشوا لبن أو دهون، التأثير يعني على الأرض بالوزن ده هيبقى عامل إزاي؟ هيبقى تأثيره قليل. عشان كده قلنا إن التفاصيل اللي في اللوحة مش كاملة، إما إن التمثال أخف ممكن يبقى 15 ل 20 طن بالعدد ده، أو إن في عمال مش مرسومين، أو إن الاتنين مع بعض. ولا شك إن السحب على الأرض حصل بالطريقة دي كتير وبأوزان أكبر كمان، لكن التفاصيل في اللوحة دي لسه مش كاملة. ولذلك دي المشكلة اللي قابلت فريق الياباني وفريق نوفا، إن هم افتكروا الموضوع سهل بناء على اللي مكتوب في المراجع، ولذلك التجربتين ما نجحوش. التجربتين اكتملوا بس بالوسائل الحديثة. فكرة الليفرينج أو الرفع ناس كتير كانت بتستند ليها بسبب فيديو لواحد رفع عمودين كل عمود 10 طن بالطريقة دي. طريقة جميلة لرفع كتل محدودة بوزن تقيل، لكن ما ينفعش أعممها على الهرم. فيلم This Old Pyramid أو هذا الهرم القديم، فريق نوفا طبق فكرة الرفع دي، وده كان رأيهم. مارك لينر قال: عندما تصعد إلى قمة الهرم يبدو من غير المعقول أن تكون هذه الكتلة التي تزن عدة أطنان قد رفعت بالعتلات، إنه أمر غير عملي. زميله قال: انتظرت رفع كتلة بتلك الطريقة لمدة 2 ساعات، لا أظن أن هذه ستكون طريقة عملية لرفع الكتل الحجرية، إلا في حالة ألا يكون هناك أي وسيلة أخرى. فما ينفعش أرفع حاجة عدة أمتار بطريقة وأقول أنا هرفعها بنفس الطريقة ل 100 متر. ولذلك مهم جدا إذا جبنا تجربة لسحب حجر وتجربة تانية لرفع الحجر عدة أمتار وأقول إن مجموع التجربتين يساوي بناء هرم، فده تسطيح للفكرة. الهرم مش بس سحب حجر ورفع حجر، إحنا كده بننزع التعقيدات الحقيقية اللي لازمة لنجاح المشروع. وعشان كده لو عملنا تجربة بنفس العقلية هنفشل. ما هو اللي قبل كده التجارب فشلت لنفس الأسباب. أحد اللي فهم المشكلة دي بشكل سليم هو أستاذ الآثار المصرية المعروف ميروسلاف فيرنر، كان رئيس المعهد التشيكي للآثار وعمل حفاير العقود في أبو قير. ففي كتابه عن الأهرامات وبعد استعراض الوسائل الشائعة عن بنائها بالزحافات والمنحدرات والروافع وهكذا، فبيقول: ومن المؤكد أن القارئ الذي كان يبحث عن إجابة شافية ومرضية وبسيطة عن السؤال الذي يتعلق بكيفية بناء الأهرامات ربما يصاب بخيبة أمل. فحتى الآن
لا يستطيع علم المصريات ونحن على أعتاب القرن ال21 وبعد ما يقرب من 200 عام على وجوده أن يقدم مثل هذه الإجابة. لا يعود السبب في ذلك إلى المدخل غير الملائم لحل المشكلة ولا حتى إنكار الآراء غير التقليدية، فالمشكلة أعقد بكثير مما قد يبدو من الوهلة الأولى. ولذلك أي حد بيقول إن بناء الأهرامات ما فيهوش لغز بنبقى فاهمين إن هو يعني مصاب عاطفة وحماسة غير واقعية. الحضارة المصرية، الحضارة اليابانية، الهند وبيرو وحضارات أخرى كثيرة استعملوا الأحجار العملاقة في البناء، واللي هيجي معاها تحديات وصعوبات كبيرة ضاعفت من صعوبة المشاريع. الصعوبات دي ما كانتش هتبقى موجودة لو الأحجار أصغر، لكن هم أصروا على الأحجار العملاقة. وإذا ذكرت الأحجار العملاقة ذكرت أحجار بعلبك. بعلبك مدينة تقع في ساحل البقاع بشرق لبنان، الموقع الأثري اللي بيضم مجموعة من أعظم المنجزات الهندسية البشرية. أعمدة عملاقة بتصل 20 متر وبتكون جزء من معبد باسم جوبيتر، بعضها من الحجر الرملي وبعضها من حجر الجرانيت الأسواني من مصر، ومعظمها سقط على مر السنين، ومسار نقلها بيعدي خلال جبال لبنان الوعرة اللي بيتراوح ارتفاعها من 2000 ل 3000 متر. الموقع بيحتوي على 3 كتل عملاقة تعرف باسم التريليتون. يبلغ طولها 19 متر وارتفاعها 4.2 متر وسمكها 3.6 متر، ويقدر وزنها الكلي حوالي 800 طن مرفوعة على ارتفاع 9 متر، وتشكل أساس مدينة سميت بعد كده هليوبوليس أو مدينة الشمس. الرواية الأشهر والمؤيدة من اليونسكو بتنسب الفضل في معظم المباني دي للرومان، لكن ده استنتاج مربوط بسيطرة الرومان في فترة من الفترات على البقعة دي. لكن في حد كان له رأي تاني. ورقة مهمة نشرت سنة 2008 بواسطة الألماني دانيال لوهمان في نشرة الآثار في وزارة التراث الثقافي بإيطاليا عن هندسة معبد جوبيتر في بعلبك. فمن ضمن ما اتقال في الورقة أولاً أن موقع بعلبك يعود إلى فترة العصر الحجري الحديث 10,000 سنة قبل الميلاد، وإن في أجزاء من المعبد سماها ما قبل الرومان أو بري رومان، وإن المعبد لم يكتمل أو تهدم، ثم جاء الرومان ليعيدوا استعمال المنطقة ويبنوا عليها أبنية تانية. فإيه اللي روماني وإيه اللي غير روماني؟ وضع أحجار التريليتون اللي بتبلغ 800 طن للوحدة من الأجزاء القديمة غير المعروفة مين بناها. خد بالك، الورقة عرضت في روما وتحت رعاية وزارة التراث الإيطالي. من حسن حظه إن مفيش حد بقى هيطلع يقول له أنت جاي تشوه الحضارة الرومانية. في السور كل ما بنطلع بنلاقي طرق بناء مختلفة، بعضها تم تدويره من أحجار قديمة، لكن نسب الموقع كله للرومان ده مش صحيح. بس في حاجة مثيرة للتفكير هنا. الكوليسيوم أحد أشهر الأبنية في الحضارة الرومانية. أنا زرته قبل كده، بناء حلو لكن عادي. هو واخد شهرته من المصارعات اللي كانت بتحصل فيه، والحجارة في الحجم المعتاد للأحجار الرومانية، الأحجام اللي موجودة في بعلبك. بعلبك بتبعد عن روما أكتر من 2000 كيلومتر، فليه الرومان استعملوا أضخم حجارة في بناء بعيد عن العاصمة ب 2000 كيلومتر؟ لما حد بينسب مباني الحضارة المصرية لنفسه زي الأهرامات مثلا بنقول طب أنت ليه ما عملتش الأهرامات دي في بلدك مثلا؟ صح؟ طيب بننسب أحجار العملاقة بتاعت بعلبك للرومان، طب هم ليه ما عملوش كده في بلدهم؟ الرومان عموما ما كانوش بيتبعوا أسلوب البناء بالكتلة الواحدة، فهنجد الأبنية بتاعتهم اللي هم بنوها بتكون مجزأة. مثال التحتمس الثالث في اسطنبول دي قطعة واحدة، لكن أمامها بالظبط مسلة قسطنطين اللي مبنية من أكتر من حجر. عمود قسطنطين نفس الكلام لو قارنته مثلا بعمود السواري. عمود تراجان في روما، وده أحد أضخم وأقوى الآثار في روما، طوله 30 متر ومكون برضه من حلقات دائرية رخامية ضخمة تزن الواحدة 30 طن، اتحطت زي الطبقات وشكلت عمود، فده الأسلوب الروماني. الأحجار الثلاثة دي هي الأحجار الأشهر، لكن طول ما أنت ماشي في الموقع أحجار عملاقة بالعشرات. المحجر موجود على مسافة 800 متر من المكان، وكان من فترة قريبة متغطي بالرمل والحجارة وما كانش حد بيزوره، لحد ما جه الراجل الجميل ده عم عبد النبي العافي وقام بمجهود كبير جدا في تنظيف المكان وتهيئته عشان يكون مكان سياحي.
هقول لكم برضو ازاي بنقدر نقدر وزن الحجر. يعني ده حجر قدامي اهو، ازاي اعرف وزنه؟ ده بيتم عن طريق انك بتضرب الطول في العرض في الارتفاع، ودول ممكن يتقاسوا. بتضربه في الكثافه دي بتكون ثابته. يعني الجرانيت الاسواني متوسط 2.7 طن لكل متر مكعب. الحجر الرملي اللي هو في بعلبك حوالي 2.5 طن لكل متر مكعب. دي الطريقه اللي بيتم بيها حساب وزن المسلات، التوابيت، احجار الاهرامات وهكذا، لكنها بتظل طريقه تقديريه، يعني مش بالظبط لكن اقرب حاجه للصواب. جان بيير ادم اثري ومهندس فرنسي نشر سنه 1977 دراسه عن احجار بعلبك، وقال ان نقل الاحجار العملاقه تم باستخدام الاوناش والروافع، واستشهد بعمليات سابقه زي مسله الفاتيكان ومسله موسوليني. وبما ان الرومان استعملوا الاوناش العموديه في مسله الفاتيكان، فممكن برضو يكونوا استعملوها هنا. رافعة رومان كانت بترفع حوالي 6 طن وبتدار ب4 عمال. طيب لو حسبناها كده، الحجر اللي وزنه 800 طن محتاجين حوالي 130 رفعة من النوع ده بتدار ب 520 عامل عشان يرفعوا حجر واحد. لكن حتى من ناحية المساحة مفيش مكان كافي يقدر يقفوا فيه حوالين الحجر ده. الطريقة دي تنفع في المساحات الواسعة، ولذلك الرومان كانوا بيرفعوا المسلات المصرية العملاقة في ميادين واسعة، إنما هنا الحجارة مكدسة جنب بعض. وده بياخدنا إلى الفكرة الثانية الأشهر وهي الرمب. وبكده الكرة الحجرية هتلف بعدين توصل للموقع على رمب بميل بسيط. لكن في نقطة هنا، أنا أظن إن جان بيير لو كان عايش في الوقت ده كان ممكن يغير الفكرة دي لسببين. إن آلة الكابستان المقترحة للسحب دي عبارة عن ونش عمودي كان من ابتكار الرومان، بيتم وضعه في الأرض وسحب الأحجار بيه. الكابستان بيحتاج حفر عميقة نسبيا داخل الأرض عشان التثبيت، ممكن نص متر أو متر، لكن اللي موجود عبارة عن حفر غير عميقة ونقر عشوائية في جانب واحد بس، ومش هينفع نقول اتردمت عشان الأرض صخرية. ثانيا إن في جنب حجر الحبلى حجر جنبه أكبر بيسمى الحجر الجديد، وده وزنه 1673 طن ومكتشف مؤخرا. فهل مثلا كانوا ناويين يعملوا فتحات التثبيت الأوناش فوق الحجر اللي جنبه؟ ما هو كده هيبوظ الحجر. الأحجار الثلاثة الأتقل ما اتحركوش من مكانهم. طب هم قطعوهم ليه من الأول؟ خصوصا إن في واحد فيهم عملية الفصل تقريبا حصلت. واحد تاني منهم حصلت عليه عمليات قطع الكتل الأصغر لاستعمالها في أعمال إنشائية أخرى. لو كان حجر واحد أو عمود واحد كنا قلنا نصب تذكاري، إنما هما مش حجر ولا 2 ولا 5، دول عشرات. ده كان أسلوب عادي في بعلبك ومصر القديمة واليابان وأمريكا الجنوبية، البناء بالأحجار العملاقة. ليه بقى؟ رأي جان بيير برضو في الدراسة إن الحضارات القديمة كانت أدواتهم ضعيفة، فهم عايزين وسيلة ينقلوا بيها الأحجار مرة واحدة. طبعا مش صح الكلام ده، لأن الأسرة الرابعة نفسها منسوب لها أحجار عملاقة زي معابد الجيزة مثلا، لكن في نفس الوقت المصاطب بأحجار متوسطة. كمان الرومان نفسهم في أبنيتهم في روما كانت أحجارهم متوسطة. فهل مثلا الرومان اللي في روما كان عندهم نشاط والرومان اللي في لبنان كانوا كسالى؟ بيجي هنا خطأ شائع برضو عند البعض، وهو التعميم. أول ما يشوفوا حد حرك حاجة يسقطوه على كل شيء، ولذلك التعميم مش صح. أي حد مثلا يقول لك لا يمكن تحريك الأحجار العملاقة بالأدوات البدائية على الإطلاق، كلام مش مظبوط. أو تحريك الأحجار العملاقة تم كله بوسائل بدائية، برضو كلام مش مظبوط. لازم أشوف كل حاجة على حدة. السرابيوم على حدة، الهرم الأكبر على حدة، غرفة الملك جوه الهرم الأكبر على حدة، معبد الوادي على حدة، معبد خفرع على حدة. وابدأ أفكر. إحنا متأكدين إن في حاجات حصلت على الأرض بشكل بدائي، وفي حاجات لسه مش عارفين الطريقة. في عبارة جميلة لإسحاق نيوتن بيقول عن النظريات والقوانين اللي حطها وكانت أساسية في الرياضيات والفيزياء: إذا كنت قد أبصرت أبعد من غيري فذلك لأنني وقفت فوق أكتاف العمالقة. قدامنا أعمال فريدة وملهمة ممكن نتعلم منها ونستلهم أفكار جديدة بدون ما نسجن نفسنا بنظرة محدودة. ونشوفكم الحلقة الجاية إن شاء الله.